البنات ومرحبا بكم في فيديو جديد في قناة ديال عالم سفير اللي هي ماي مام. اليوم غادي ندير لكم واحد الماسك خطير جدا. بحال كيف ما كتشوفوا انا البشره ديالي تنقات. نورمالمون ما كانتش نقيه مي دابا تنقات. بالنسبه للبنات اللي كيعرفوني والناس اللي كيعرفوني انا ما كانتش البشره ديالي هكا، مي دابا ولات بيضاء ونقيه ما فيهاش تصبغات. شحال هادي كانت عندي البشره حنطيه شويه. نقول لكم الاسباب اللي كيخليو البشره تكون حنطيه ولا تعرض للتصبغات واللي فيها بزاف الهالات السوداء وبزاف ديال الحوايج اللي كيكونوا مضرين بالبشره. السبب الاول هو بالنسبه للهالات السوداء قلة النوم وعدم شربان المياه بكثرة. ثاني حاجة هي كثرة استعمال فونديشن بالنسبة للناس اللي كيبغيو البشرة ما يكونش فيها تصبغات وتكون نقية وكتبري. هذا هو السبب ديال البشرة كتكون متعرضة للتصبغات وكتكون البشرة مزوينش بزاف. بالنسبه للبنات اللي كيبغيو يستعملوا الفون دو طا، كيقول لك انا كنعرف بزاف ديال الدريات كيبغيو يصوروا فيديوهات بالفون دو طا وداكشي باش كتبان عليهم البشره زوينه بزاف. استعملوا تحت منها يا اما هذا لا كريم دو باز، وتقدروا تستعملوش الفون دو طا، تبازاو غير على سميتو لونتي ستارن ولا هذاك ليكرو. وثاني بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم قله النوم، كديجا ذكرتها، قله النوم كتساعدش على باش البشره ديالك تكمل، كتكتملش البشره. وكثره استعمال المكياج خاص البشره تنفس والمسامات يكونوا شويه مفتوحين، ماشي بزاف مفتوحين مي شويه مفتوحين. علاش قلت لكم ما يكونوش بزاف مفتوحين؟ على قبل سميتو لي ميكروب كيبقاو يدخلوا كيتجلطوا في البشره. واهم حاجه واخر حاجه هي شرب المياه بكثره. هذه مهمه بزاف باش البشره ديالكم كتصفى وكتولي بيضه بزاف. واذا دابا باش نكون صريحه معكم بزاف وتكونوا متاكدين بلي هاد الماسك ما غادي يسبب لكم حتى ضرر للبشره ديالكم، غادي نحاول دابا ناخذ هاد بحال ديماكيون ديال الصغار المهم بحال كلينكس، غادي نحاول ناخدو وغادي نمسح قدامكم باش تاكدوا بلي راني ما نستعمل لا فون دو طان لا كريم دو باز حتى حاجه. هانتوما شوف ما كاين حتى حاجه نستعملها. ونعاود نمسح قدامكم وتا العنق لي زوغي كلشي، ما دايره حتى حاجه ها باش تاكدوا. ها دابا غادي نحاول اهم خطوه اللي كنصح بها كاع البنات باش تكونوا باغيين ديروا ماسك ولا باغيين تكونوا تماكيو. اول حاجه جمعوا شعركم باسكو غيبرزكم بزاف مع انا سورتو شعري طويل غادي يبرزني بزاف، ما نقدرش نقول لكم قداش كيبرزني شعري باش كنبدا ندير ميكاب خفيف ولا كلشي. دونك دابا غادي نحاول ناخذ في لي المقبط بوندو الا بغيتو. البنات حاولوا تجمعوا مزيان حيت هاد البلاصه هي اللي ركزوا عليها بزاف. هكا تقدروا شعركم الفوق وجمعوا اللي كنعجبني ندير فيه لتحت. ودابا تابعوا معنا الماسك والمكونات ديال الماسك، وما تنساوش دعمونا بلايك سبسكرايب وشير ويلا هو معنا. اذا دابا البنات غادي نوريكم المكونات اللي غنحتاج في هذا الماسك البسيط جدا ولكن بفعاليه رائعه. والمكونات اللي متواجده في كل بيت عندك عندك حامضه تكون صغيره تكون طريه، وهذا الخرقوم
الخرقوم ماشي ديال الباكيه، وبالشرط الخرقوم تجيبوه عرق وتدخلوا لديوركم وطحنوه، ولا يطحنوا لكم قدامكم باش ما يكون فيه لا سموم لا حتى حاجه كتضرب الوجه ديالنا، وترجعوا كيبري. هادشي اللي باغيين نتوما. دونك دابا غادي ندوزو لطريقه التحضير ديال هاد الماسك اللي هي طريقه جد سهله. دونك دابا انا قطعت الحامضه، وغادي ناخذ هاد العصاره هادي وغادي نحاول نطحن فيها هكا. نحاول ندير مزيان هذوك الجويه اللي حدا القشره، حيت هذاك المنفعه ديال لي فروي ولا ديال لي ليغوم كيكونوا تحت القشره ديال لا فروي. هادو غنخليهم، نقدروا نحتاجوهم في شي كيك ولا في شي حاجه. دونك دابا انا كنطحن مزيان حدا القشره، بحال كيما سبق ليا وقلت لكم ضروري هاد البلاصه هادي كنأكد. صافي. دونك بالنسبه لهاد القشور تقدروا تستعملوا في شي حاجه فهمتوا ديال الضفار ولا تطويل الضفار. نقدروا نديروا لكم ماسك ديال الاظافر، خليو غير العصير حيت خاصنا ضروري نستعملوا حامضه كامله كنقول لكم الضيوطه. دابا انا البنات بحال كيما سبق ليا وريتكم طحنت مزيان حدا القشره وكل شيء. دونك غادي نحاول نستعمل غير الماء، كنأكد غير الماء باسكو انا ما كنبغيش نستعمل شي حاجه اخرى من غير. كاينين شي بنات كيطحنوا الحامضه غير في حال هكا بيديهم، ما كنقولش لكم ديروها في هكا حيت شي يقدر يتسرب لكم شي عصفه وما تشوفوهاش وديروها في الوجه ديالكم، سو ني با تري بون. دونك دابا غادي نحاول ندير لكم هاد الخرطوم هذا اللي سبق لي وقلت لكم يكون في الدار. كنحاول ندير واحد. دونك دابا على حسب نوعيه الحامضه، صغيره بزاف صغيره متوسطه فهمتوا، حيت ما عندناش كاملين نفس الحامضه. غادي نحاول ندير واحد المعلقه كبيره وغادي نشوف الا بقى خاصني نزيد غادي نزيد وغادي نقولها لكم. جو كوا خاصنا نزيد. صافي دابا غادي ندوز نجمع هكا من الجناب. اذا البنات بعد ما خلطنا مزجنا مزيان، وغنقول لكم واحد النصيحه، ما ديروهش ناشف بزاف وما ديروش فاجر بزاف. داكشي اللي بغيت نقول لكم قبيله، زعما ما يكونش زعما ناشف قاصح، يكون بحال هكا يبين لكم زعما بلي راه يقدر يطيح بحال هكا عادي. يلا ودابا غادي ندوزو باش نطبقوا هذا الشيء على الوجه ديالنا. خلي شعري خصني نعاود نجمعو. المهم غنديرو هاد المره الفوق لتحت كيطيح. دونك دابا الخليط ديالنا تقدروا ديروه سميتو بانسو. المهم انا كنستعمل هاد البانسو هادي. بالنسبه للناس اللي كيستعملوا بانسو اخر، المهم انا كنستعمل هادي. وتقدروا الا ما كانش عندكم بانسوات تقدروا ديروا بيديكم. المهم كلشي مزيان من هادي تبيضوا حتى يديكم شويه. دونك غادي نحاول ناخذ شويه. انا علاش غيبدا بالجبهه ديالي كيف ديال نحاولش البانسو غير لينا هاد الخليط. المهم عندي طاحت.
عبالكم وجهي دابا صفر. عندكم تشوفوا دابا الوجه صفر وتقولوا مبقيناش غنديروه. المهم بالنسبه للبنات كيقولوا ما كنبغيوش نديرو هاد الماسك تحت من الهالات السوداء ديالنا، ما ديرهمش في البلاصه حيت هاد المنطقه حساسه وكتقدر دير سميتو يوليو منفوخين بزاف، يولي بحال معمرينهم بالماء. المهم انا كنديرها شويه ها، ضروري ما تخليو حتى بلاصه خاويه باش ما يبانش الفرق. بالنسبه هاد الماسك تقدروا ديروه شي 4 ايام في الشهر، يعني كل سيمانه ديروا فيها مره واحده تخصصوها كديروا فيه هاد الماسك هذا. مثلا ديروه مع حد في الاخير ديال السيمانه. مي هو واخا تجربوه المره الاولى كيعطي النتيجه، انا جربته المره الاولى عطاني نتيجه هائله. مي كل ما صبرنا اكثر كل ما ما غاديش ينفع. داكشي علاش حيدتو لكم مثلا. مي هو مزيان للبشره، فيها لمعان فن. المهم البنات انا كملت الماسك ديالي. دابا تشوفوا الوجه ديالي. بالنسبه للبنات اللي كيبغيو حتى العنق يبان ابيض بحال الوجه ديروه، ولكن انا حيت دابا انا لابسه الحوايج فهمتوا ما بغيتش زعما توسخوا ليا. تقدروا تاخذوا فوطه الا كنتو تخافوا على حوايجكم اللي يعمروا، ديروا فوطه وما غاديش يعني الخرطوم يطبع في الحوايج سي ديغولاس. دونك دابا غادي نوريكم من بعد ما غسلت الوجه ديالي كنخليوه 15 دقيقه بيل، من 15 ل 20 المهم اللي كان المهم ما تحتش من 15. اذا دابا انا البنات بحال كيما كتشوفوا دازت 15 دقيقه غسلت وجهي مي بقات لي هاد شويه ديال الصفوريه. انا نقول لكم الحل، هذه ضروريه هذه في اي ماسك ديال الخرطوم. يعني حتى الا بغيتو تصبغوا شعركم بصباغه طبيعيه فيها الخرطوم كيبقى اللون ديال الشعر صفر يعني مزيان، حيت الصفر الخرطوم كيبقى لاصق في الحوايج ولا في اي حاجه. باسكو انا بلا داكشي علاش قلت لكم ما نديرش العنق. دونك دابا غادي نحاول ناخذ هاد ديجا كنت مسحت بيها، دابا غادي نحاول نمسح بيها. دابا نحاول نمسح مزيان بشويه على البشره ديالنا بشويه باش كاع ما تضرر. هاك نتسنى غير فوقاش تبان النتيجه ديال هاد الماسك. المهم هذه كانت هي الوصفه ديال اليوم. ودابا غادي نحاول ندير مرطب باش الوجه ديالنا بحال قلتي تعطي واحد اللمعان ويولي رطب بزاف باش ما ينشفش، حيت الحامض كينشف ولكن كيطرد لي ميكروب. دونك نحاول نديرو. دونك بالنسبه لهذا المرطب كيوافقني انا وماما، حيت تقريبا حنا عندنا نفس البشره ونفس اللون ديال البشره. ملي درنا هذا الماسك ولينا كنشتركوه بحال بحال يعني عندنا نفس البشره. نحاول ندير انا اصلا عندي البشره شويه دهنيه من جهه الانف وناشفه من جهه يعني بشره مختلطه. عاد بحال نفس البشره قبل وبعد الماسك يعني. نحاول ندير غير بشويه على العطبه ديالي، واخا كيبان لكم كنجبد مي مع الوقت. غنعطيكم واحد النصيحه فاش تبغيو ديروا ميك اب، حاولوا ما تديروش ما تهبطوش هكا، حيت الا درتو هكا كيبانو حناك مدليين. وحاجه اخرى على قبل باش ما يبانوش حناك مدليين، ديروا هذاك فاش تبغيو ديروا الكونتور ما تحاولوش ديروا بحال هكا هاد الجهه هادي. الا بغيتو زعما مثلا تضيقوا حاولوا ديروها من هنا بحال هكا. الا بغيتو تغلظوا من هاد الجهه هادي حاولوا ديروها هكا. مي هكا
كيضيق وكيدير لي الحناك، يعني كنتفادى انا نديرها انا وماما. وباي باي. ما كنساش نقول لكم ديروا لايك للفيديو دابا باش نقدر نطلق شعري. ديروا لايك في لا فيديو، تابوناو عندي وعند ماما. القناه ديالي غتلقوها في الديسكريبشن، ما تنساوش تابوناو فيها وتابوناو في القناه ديال ماما وديروا لايك للفيديو وشي كومونتير زوين لتحت بحالكم. كنموت عليكم.